السلام عليكم. أهلا بيكم. لو أول مرة تشوفوني أنا سارة ودي قناة وصفاتي، والنهاردة هنعمل مع بعض ترسة العجوة اللي بتتحضر في الأفران والمخابز أو معجنات التمر. هنعملها بطريقة سهلة جدا، وهنعرف ازاي تطلع معانا قطنية جدا وأحلى كمان من اللي بنشتريها من المخابز. يلا بينا نبدأ ونشوف حضرناها ازاي. اول حاجة العجينة هنحتاج 3 كوبايات من الدقيق عليهم رشة من الملح، ومعايا 4 معالق كبار من السكر، معلقة كبيرة من الخميرة، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وكوباية من الحليب، ومعانا كمان نص كوباية من الزبدة المذابة. هنبدأ نضيف الحليب وعليه الخميرة والسكر والبيكنج باودر والبيضة وكمان الزبدة، وهنقلبهم مع بعض كويس بالشكل ده. بعد كده هنزل عليهم بالدقيق، وهبدأ أمزج المكونات مع بعض كويس. بعد كده رشة من الدقيق، وهبدأ أعجن العجينة بتاعتي لمدة ما تقلش عن 10 دقايق بالشكل ده، لحد ما تتكون معانا عجينة طرية جدا وناعمة وملساء وفي نفس الوقت ما بتلزقش. مهم جدا في أي نوع معجنات حابين إن هي تطلع معانا طرية وهشة إن احنا نعجنها كويس جدا. وده بيكون شكل العجينة بعد ما عجناها لمدة 10 دقايق. هغطيها واسيبها تخمر في مكان دافي لمدة ساعة. ولحد ما العجينة تخمر هبدأ أجهز الحشوة. معايا هنا تمر مفروم، ضفت عليه معلقتين كبار من السمسم ومعلقتين من السمنة، وهمزجهم مع بعض كويس قوي. ده هيخلي الحشوة معانا طرية بعد السوى، وكمان هيبقى طعمها حلو جدا. لو ما عندناش تمر او عجوة، نقدر ان احنا نستخدم البلح الناشف ان احنا نسلقه ونضربه في الكبة، وهنعمله برضو بنفس الطريقة دي، او نشتري عجوة سواء من السوبر ماركت او من العطار، وبرضو هنعملها بنفس الطريقة. هنا العجينة اختمرت معايا، هبدأ افرغ منها الهواء بالشكل ده، وهبدأ اقسمها لكرات متوسطة الحجم. دلوقتي هنبدأ نعمل أول شكل، هو الشكل التقليدي اللي بيتحضر في الأفران، اللي هي الترسة. الترسة هو مسمى علشان هي بتشبه الترس اللي بيكون موجود في المعدات والماكينات. هبدأ أفرد العجينة بالشكل ده وهحط فيها الحشوة. بعد كده هنبدأ نقفل على الحشوة كويس،
وهنلفها رول بالشكل ده. بعد كده هنقفل برضو العجينة كويس قوي، وهنبدأ نفردها كده. بعد كده بسكينة هنبدأ نعمل فتحات في العجينة بالشكل ده. بعد كده هنقفلها على هيئة دايرة، وهنقفل الطرفين مع بعض كويس قوي كده. وهنا هوريكم نفس الشكل مرة تانية. وده هنا الشكل التاني. هبدأ أفرد قطعة من العجين بالشكل ده، وهنضيف فيها الحشوة وبسكينة أو بقطاعة البيتزا، وهنبدأ نعمل فتحات بالشكل ده، وهنقفل على الحشوة كويس، وهنلفها رول بالطريقة دي، وهنقفل الأطراف كويس، وهنعملها على هيئة نص دايرة أو حدوة حصان. نفس الشكل مرة تانية. الشكل التالت هيكون زي الشكل التاني تماما، ولكن احنا بس هنقفل العجينة على هيئة دايرة. بعد كده رصيتهم في صينية مدهونة بالزيت، وسبتهم لمدة نص ساعة لحد ما تضاعف حجمهم بالشكل ده. بعد كده دهنتهم بخليط عبارة عن صفار بيضة ومعلقتين من الحليب ونص معلقة صغيرة من النسكافيه وباكت من الفانيليا. بعد كده ضفت عليهم رشة من السمسم بالشكل ده. بعد كده هندخلهم الفرن على درجة حرارة 200 لمدة ربع ساعة لحد ما ياخدوا لون ذهبي من تحت. فتحت عليهم الشواية خدوا لون ذهبي من فوق بالشكل ده. وده كان شكلهم بعد ما طلعوا من الفرن. زي ما انتوا شايفين كده لونهم حلو جدا وشكلهم بجد كان تحفة. وكمان العجينة بجد هشة قوي وقطنية، لازم تجربوها. زي ما انتوا شايفين كده العجينة هشة جدا جدا جدا. ودي كانت وصفتنا النهاردة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم إشعار بوصفاتي الجديدة.